وأخيرا، أقام زوجان فلسطينيان حفل زفافهما في قرية لفتا المهجرة الواقعة على مشارف مدينة القدس، وذلك بحضور أفراد عائلتيهما. وارتدى الزوجان الأزياء الفلسطينية التقليدية وأنشدوا الأغاني التراثية كرمز للتمسك بحق العودة للقرية التي هجروا منها عام 48. اكيد ممكن في عرسان يكملوا هذه المسيره، واحنا رح نكون كثير مبسوطين انه احنا بديناها وهم رح يكملوها، لانه هيك احنا بنثبت عن جد انه هاي البلد إلنا ورح تضلها إلنا. والاراضي والمباني القديمه كمان بتثبت لهلا انه عن جد احنا فلسطينيين وعن جد هاي إلنا البلد.